Down the shore, there's a box under the sand. It's a case of catch me if you can. Make a mess of any other man. عمار العراقي في يوم من الأيام راح نلاقيه تزوج أو خطب وحدة موجودة في اليوناو. حور تسلم نورك. موجودة باليونان. هو برنامج حاله حال التواصل الاجتماعي، الكل برامج التواصل الاجتماعي ما يأثر، بس ولو أيوه شغله هو صحيح بالضبط كل شيء قسمه ونصيب، ما طالعه بالكامل هيك مطلعه روحها وقدام الناس، فهمت؟ مستحيل. واني كشاب مع احتراماتي للبنات كلهن، مع احتراماتي للشباب، وهو يشهد اخويا براء، اي رجال من المجتمع العربي، يعني الوطن العربي والثقافة العربية والغيرة العربية، الوطن العربي ما يقبل يتزوج بنيه تطلع على الكام قدام الناس، مستحيل. صح حبيبي. كائن من تكون، مع احتراماتي انه اكو ممثلات و models وهيج، بس والله ما يقبل، داخله ما يقبل، لو مو يحبها جزء وقت يحبها يبقى وياها، بس ما يتزوج ابد. صح. انت هسه الشغلة بسيطة، من بنت تنشر صورها وتفتح cam، معروفة انه هي البنية لو مو منا مثلا طلعت جسمها تلاقي الشباب خرفان وليس شباب، راح احكي بالقلم العربي قلت صراحة خرفان، راح تلقى كثير عندها خرفان قد ما تتصور، ما عندها انه مثلا شخصية حلوة، اسلوب حلو بالكلام، او انه مثلا شيء تقدمه، لا مجرد جسم. مع احتراماتي للشباب تلاقي الشباب هوسه، واعرف انه ناس، والله اعرف شباب حتى شفتهم باليونان يا اخي يفتحون بث، تشوف مواضيع حلوة، انه والله مرات اقعد هيك ابقى يمكن ساعة ساعتين اصفن على الكلام مالتهم، يعني صدق اتعلم من عندهم، انه كلام وبثهم وثقافة وتدخل غير عالم. تلاقي عنده 4 10 5 وهي فاتحة بث وهي جواسه خرفان، ونفس الشيء اكو شباب هيك، يعني ما حاجة انه كل واحد انه يختار البنت اللي من طيرته مثل ما نقول، تكون شريفه مؤدبة وما يعرف شنو ماضيها، بس حركاته وسوالفها تبين انه انا بالنسبة لي ما راح اتزوج بنيه فاتحة جسمها انه مصوره فاتحة كامل للشباب وملتمين عليها، مستحيل.